في مكان ما أقصى العراق وإقليم كردستان، حيث الجبال تحيط السهول والوديان، يتدفق نهر وسط هذه التضاريس، كان السبب في تأسيس حاضرة منذ القدم. وعلى كل المقاييس، رغم عذوبة مياهه ونقائها، اصطبغ بلون الدم في حادثة مفجعة، حتى سمي بالزيخوين، أي نهر الدم، وفقا لبعض الآراء. أقصى نقطة في العراق وأكبر حدود برية في كردستان، ببشرها الضاحك وسنها الباسم، استقبلتنا بمعالمها الفريدة وجسرها المدلل وقلعتها القديمة وطوفان نوح. أهلا بكم في وثائقي نهر الدم. أقف أمام أطول نفق في عموم البلاد عند مدخل المدينة. لم أستطع رؤية نهايته، فهو على طول 3600 متر. زاخو، المدينة الدهوكية التي تتمتع بإدارة مستقلة، نحن على أعتابها. مدينة بتراث عريق وحضارة متجذرة في فصول التاريخ، حضن حان لم جميع المكونات على مدى عدة قرون وسنوات. في السابق لم يكن شكل المدينة كما يبدو عليه الآن، ليس من ناحية العمران، بل من ناحية حجم وموقع المدينة. كانت زاخو القديمة واقعة وسط تفرعات نهر الخابور الذي طوقها كقلادة تزين جيد فتاة. السر الكامن خلف موقعها بسبب طبيعة الحواضر القديمة التي تلجأ لتحصين نفسها بالتضاريس والتشكيلات الطبيعية أو الأنهار والأخاديد لتحفظ نفسها من الغزوات. أبرز أحياء المدينة القديمة: الحسينية، حي اليهود، وريتا. قررنا زيارة واحد من أقدم هذه الأحياء. أنا الآن في زاخو القديمة، في واحد من أقدم أحيائها، ما زال يحافظ على اسمهم فقط، لكن السكان ليسوا هنا، استبدلهم الزمان كعادته. إنه حي اليهود، نأخذ جولة فيه، ابقوا معنا. بيوت قديمة يتضح من عمارتها أنها تعود للفترة العثمانية، إذ بنيت بواسطة الحجارة المرصوفة بالنورة، لكن الحي أقدم من هذا التاريخ بكثير. يقابل هذا الحي سوق زاخو القديم، دخلناه وهو في فترة ترميم. التصاميم التي رمم وفقها تتناسب مع عمر السوق وطبيعة شكل المحل. المحال من الداخل مقوسة السقف، مبنية بتصميم القباب منفصلة عن بعضها. من شكل هذه المحال يتضح جليا أنها بنيت في الفترة العثمانية. والجميل في الأمر أنها حدثت بالشكل فقط، لكنها احتفظت بعراقتها ومضمونها.
من السوق مباشرة مدخل يؤدي إلى أقدم جامع في المدينة. جامع زاخو الكبير الذي بني في عصر صدر الإسلام وفقا لبعض الروايات عندما سيطر المسلمون على هذه المنطقة في 20 للهجرة. الجامع يخلو من أي آثار قديمة تدل على قدمه، إذ أعيد بناؤه وترميمه في العام 1970 ميلادية. في السابق كان بمساحة تصل إلى 4500 متر مربع، لكنه الآن قد يصل إلى 1000. تزين باحة الجامع أشجار الحمضيات، تعلوه قبة بيضاء متواضعة، على جنبها منارة هي الأخرى بيضاء مطعمة بخطوط خضراء. مصلى المسجد متوسط المساحة، يستند على 12 عموداً. تزين ثريا للإضاءة القبة من الداخل بطول 3 أمتار تقريبا. ما نزالوا في جزيرة زاخو القديمة، إذن لا بد من زيارة قلعتها الشهيرة التي تسمى الآن بالقشلة. والقشلة اسم تركي يدل على الحصن أو الثكنة أو مكان الجنود، لكن عمرها الحقيقي أكثر بكثير من الاحتلال العثماني، قد يرجع إلى 5500 سنة وفقا للتوقعات، لأنه في منطقة كيستا تم العثور على تمثال للآلهة الأم يعود إلى عصر عبيد وحلف، فضلا عن العثور على أوان وأحجار تعود للعصر الميتاني قبل 3600 سنة. لكن الثابت هو أنها تعود للفترة الساسانية والبيزنطية. تأكد ذلك بعد العثور على نقوش وتيجان ضمن بناء القلعة تعود إلى هذه العصور. أخفيت أغلب هذه الآثار فترة الاحتلال الإنجليزي، إذ تم تغيير مكانها، فالأعمدة صارت جدرانا أو أرضيات وهكذا، وفقا لدائرة آثار زاخو التي تأخذ من طابق القلعة الأخير مكانا لإدارتها. دخلنا الآن قلعة زاخو الشهيرة المطلة على نهر خابور. يقال أنها تعود إلى عمر يصل إلى 3600 سنة. شاهدوا بأعينكم على ماذا تحتوي. ما هي هذه الغرف؟ هل هنا سجن بالفعل؟ هل هنا بئر عميقة أو قناة ماء؟ شاهدوا بأعينكم. تجولنا في طابقها الأخير، غرف مبنية من أحجار قديمة جدا، سقط سقفها في فترات ما استخدمت كمدرسة إبان الاحتلال الإنجليزي.
نزلنا إلى طابق آخر. غرف قد تكون للحرس فترة الإنجليز، خارج قاعة كبيرة نستعد لدخولها. بعد الدخول إلى قاعة تتوزع الغرف عن يمينها وشمالها، عرفنا أنها تعود لسجن لنفس الفترة. اتضح ذلك أكثر بعد مشاهدة النوافذ المغلقة بالقضبان الحديدية كما في السجون. قاعة أخرى نهاية القلعة. وصلنا إلى حفرة كبيرة. بعد البحث والتقصي عنها تبين التالي: مشاهدينا، هنا حفرة قطرها تقريبا 3 أمتار أو 2.5 متر بعمق 3 أمتار تقريبا. هذه الحفرة مفتوحة من الأسفل، لا نستطيع أن نسميها بئرا، لكنها مطلة على النهر. هذه الحفرة في أسفلها موازية للنهر، نهر خابور. إذن هي تقريبا نستطيع أن نستنتج هي بمثابة مكان لتجميع ماء النهر. يأتون سكان هذه القلعة يأخذون المياه من هذه الحفرة. منفذ آخر يؤدي إلى طابق القلعة الأخير. حيث الإدارة هو المكان الذي تبدو عليه آثار الترميم واضحة. اختتمنا جولتنا في زاخو القديمة، ونحن نغادرها صادفنا تمثالا يعود لشخصية كردية محبوبة لدى زاخو، صالح يوسفي. في طريقنا إلى حي النصارى، حيث المسيحيين الذين هم ضمن خليط السكان الأصليين لزاخو، كنيسة مار جورجيس الشهيد هي وجهتنا الحالية. باحة كبيرة جميلة تحتوي على جرس الكنيسة الذي يبلغ ارتفاعه 25 مترا. تضم أيضا مغارة تحتضن تماثيل للسيدة العذراء والسيد المسيح والشهيد مار جورجيس. يعلو مبنى الكنيسة تمثال لفارس يعود لمار جورجيس وهو يصارع تنينا. المبنى مجتمع على مساحة 800 متر مربع.
بعدما سمعنا أن كنيسة مارتشموني لا نستطيع الوصول إليها بسبب أمور أمنية، أتينا إلى حي النصارى، إلى كنيسة الشهيد مار جورجيس. هذه الكنيسة بعمر يصل إلى 100 سنة، كنيسة للنصارى للمسيحيين في زاخو في قلب المدينة تقريبا، لنشاهدها عن كثب. تستند قاعة الكنيسة على 18 عمودا رخاميا بمذبح جميل وخلاب، مبنية وفق طرز كنائس المشرق. السيد والسيدة والصلبان يباركون ويزينون المكان. جرن العماد الذي شاهدناه أيضا، الذي يستخدم للطقوس المعمودية. خارج الكنيسة مقبرة خاصة للمسيحيين. تقع زاخو بين سلسلتين جبليتين، بخير وجودي، وهذا الجبل ارتبط برسو سفينة النبي نوح وفقا لبعض الروايات. وعلى مسافة ساعتين من مركز زاخو توجهنا إلى قرية باكوفا حيث نهر الخابور يتضح جليا بالقرب من جبال تركيا حيث المصب. قطعنا مسافة طويلة لنتتبع نهر الخابور. هذا النهر كما تشاهدون يأتي خلفي من هذا الجبل، خلف هذا الجبل من الأراضي التركية، يدخل الأراضي العراقية، ومن ثم يأتي إلى قضاء زاخو إلى منتصفه. تابعوا معي المزيد. نهر الخابور وهو أول روافد نهر دجلة، وينبع من منطقة الأناضول الشرقية في محافظة هكاري في تركيا باتجاه العراق في كردستان. يصب الخابور في نهر دجلة بالقرب من قرية فيش خابور. يدخل مدينة زاخو مشكلا لوحات فريدة وجميلة، حيث جسر دلال. ما قصة هذا الجسر الذي أقف عليه الآن؟ يقال أن اسمه دلال، ويقال إنه جسر عباسي أو ربما بيزنطي. ما سر البنت التي دفنت تحت هذا الجسر؟ هل هذه حقيقة؟ تابعوا معي قصة هذا الجسر. كتبت العديد من الصحف والقنوات عن هذا الجسر، فأرجعه إلى العصر العباسي حتى سمي بهذا الاسم. لكن بعد التقصي والتوثيق اتضح أن هذا الجسر يعود إلى العصر البيزنطي قبل 1550 سنة،
مواد من الجسر فحصت في ألمانيا بواسطة نظير الكربون 14 من قبل جامعة هايدلبرغ، أرجعت جسر دلال إلى هذه السنوات. لماذا سمي بدلال؟ تقول الأسطورة أن فتاة نذرت لتدفن في الجسر وسمي على اسمها، لكن وبعد ترميم الجسر لم يستدل على أي قبر لهذه الفتاة أو أي رفات، فبقي الاسم الأسطوري لهذا الجسر قائما، ولا صحة لقصة البنت المدفونة وفقا لدائرة آثار زاخو. عند الجسر أصبح الخابور مكانا للتنزه وإقامة المهرجانات. إذ بنيت على ضفتيه مرافق جميلة أصبحت كورنيشا ساحرا يؤمه الناس بازدحام واستمرار. افتتح رسميا في شهر آب من العام 2023. نهر الدم لم يبقى على ما هو عليه، فالحضارة الأخيرة القائمة جعلت منه مكانا يضج بالناس والحياة. هنا قصة مختصرة قد انتهت، لتبدأ قصص أخرى بعدها.